لايف بكفي وصار وقت تقول اهلا وسهلا بناتاليا ياغي ومارك بيروت. اهلا وسهلا فيكم. صباح الخير. كله تمام؟ الحمد لله. اليوم رح نحكي عن سلامة الغذاء معك ناتالي، ورح نحكي عن هرم إدارة النفايات معك أستاذ بيروت. صح. رح نبدا مع الستات الحلوين اللي حاطين علم لبنان فوق بقلبهم اليوم على الفولار، يبقى هالعلم مرفوع وما نشوف غيره على اقل شغله فينا نعملها. اكيد اكيد. سلامة الغذاء عم نحكي من ناحية النظافة، عن غسل المأكولات، مش هيك؟ خلينا نقول أكثر عم نحكي عن الخضرة طبيعي. صح صح. نحن وقت اللي بنفكر بالأكل مهم كتير إنه نعرف الأكل منه بس عناصر غذائية، هو كمان سلامة لجسمنا، لأنه ممكن إنه الأكل يكون هو سبب لأكيد مشاكل صحية، منها من أهمها هي التسمم الغذائي. مشان هيك سلامة الغذاء خاصة بالأوضاع اللي نحن هلأ عم نقطع فيها كتير مهمة، خاصة إنه المي يمكن اللي نحن عم بتكون بمتناول بعض الأشخاص منا كتير سليمة. نحن وقت اللي نفكر بسلامة الغذاء بنفكر كمان بنظافة المي. هيدي أول نقطة لازم نكون نحن عم نأمنها لعائلتنا ولبيئتنا، لأنه إذا المي ما نظيفة لو شو ما كنا عم ننظف أو منغسل بها المي، نحن بالنهاية بنكون عم نلوثه وعم نخلي جسمنا ما يوصل له الغذاء اللازم. نحن بس بدنا نغسل الخضره والفواكه اول شغله، او حتى غير مأكولات، لانه رح نشوف الي انه انا اليوم مش بس رح احكي عن الخضره والفواكه، رح احكي كمان عن مأكولات ثانيه نحن عنا مثل ريفلكس انه ننظفها بس نشتريها بالاجمال. خلينا نبلش اول شيء بالمأكولات اللي لازم نغسلها. اول شغله هي اكيد الخضره والفواكه. والخضره والفواكه نحن في كتير ناس لانه يمكن ما عندهم وقت، شيء انهم بيشتروهم بيغسلوا بيرجعوا بعدين بيدبوا بالبراد. في بعض الخضره ما لازم تتغسل غير دغري قبل ما ناكلها، لانه وقت اللي نغسلها ممكن انه تخلي هالبكتيريا اللي هي ممكن انه تضرنا تتكاثر اكثر بالبراد، لانه رطوبه بالبراد وغسيل الخضره. عاده الخضره ما اذا مارك يو ار اوكي وذ ات، انه الخضره في عندها مثل نوع من مناعه، بس نغسلها بتروح، ومع الرطوبه بتصير تعمل تكاثر بكتيريا، خاصه وقت اللي نحكي عن الخضره الورقيه الخضراء. نحن بناكل ركه، بناكل زعتر، بناكل كل هالانواع من الخضره اللي حكينا عنها كمان الاسبوع الماضي. ما معها ولا مع بلا منهم هيك. طب اذا واحد هيك سرق له تفاحه من شي كرم هو وقاطع اذا لا تاكل بس اعملها هيك اذا السرقه بس لانت تاكل حلال ما تعتبر السرقه حلال بس صحيه سليم حسب. هلا في بس انت ما عم تحكي عن البستسايدز اللي جوا، بنحكي عن موضوع غير. عم نحكي عن صح، رح نحكي عن كمان البستسايدز اللي ممكن يكونوا موجودين. اول شغله الخضره الورقيه الخضراء لازم نخليها يعني بعلبه الخضره المنه مغسله. اهم شيء ما تكون بالبراد تحت اللحوم النيه اذا كان عندنا لحوم نيه، وتكون اكيد محطوطه ب هو ما عنده مشكله ما بتاكل لحمه، ما في لحوم يعني، ومحطوطه بكيس فيها بيرفوريتد، لانه الهواء وقت اللي بيكون موجود بيمنع هالبكتيريا اللي ممكن انه تضر واكيد تنتقل مع الغسيل بعده. الخضره الورقيه الخضراء لازم نغسلها. اول شيء لازم نعمله هو انه نشيل التراب اذا في تراب، نقص البارتي اللي فيها تراب اكيد. اذا خسه نشيل القلب، لانه القلب بالاجمال بيكون نظيف، نشيله قبل ما نغسل الوراق الخارجيه بالاجمال، ونغسلها تحت مي جاريه، يعني مش بالضروره ولا نحط صابون، ولا في اشخاص بعرف بيحطوا الجافيل تيغسلوا بعض انواع من الخضره. حتى الصابون يعني هو بالنهايه فيه ريزيديو، ما لازم نغسله بالصابون وبالمساحيق يعني اللي موجوده عندنا بالمطبخ، لانه بالنهايه بنكون عم نفوت على جسمنا هالريزيديوز. هذا الشيء منه منيح. ناتالي في ناس بتنقع بالخل كمان الخضره. صح اتس بيتر. لا هلا في اشياء ممكن انه تكون افيكاس بالخل. هلا رح احكي عن كيف لازم اذا بدنا نغسل الخضره بالخل.
بس اهم شيء نعرف انه نرجع على نقطه المي هي شغله كثير اساسيه، اذا المي ما نظيفه بالنهايه حتى لو شو ما حطينا تنغسل الخضره نحن ما بنكون عم نحسن من نوعيتها، بالعكس ممكن انه هي المي تكون المشكله الاساسيه. هي اول شغله. نقطه ثانيه، الخضره وقت اللي نحكي عن انواع الخضره، في البطاطا والجزر، هدول انواع من الخضار هن اصلا فيهم كثير تراب. لازم يكون عندنا دائما بالمطبخ فرشايه لهالانواع من الخضار، ونرجع بعدين نفركها بالمي الجاريه. هلا شو هي الاشياء اللي ما لازم نغسلها؟ افوكا. لا، الافوكا لازم تتغسل لانه ممكن بنان. كل شيء له قشره، اوكي، فينا نغسله لانه نحن بالنهايه عم نشيل هالبيل وما عم نتناولها. هول الاشياء اذا كان في على الغلاف بكتيريا لازم اكيد نغسلها تنشيل هالبكتيريا، وبعدين رح نرجع نكبها. يمكن البلا قشره اللي بيمتصوا صح، مثل الفريز، مثل البندوره، هول اشياء ما لازم تتغسل بالصابون. هلا بنشوف بعدين كيف افضل طريقه انه نعملها. الدجاج ما لازم يتغسل، البيض ما لازم يتغسل 100%، وكل شيء والسمك واللحمه بعرف في ناس يمكن بيقرفوا مزبوط بينقعون بالمي، هيدي طريقتها تو سبريد بكتيريا. نحن بنكون بدل ما نكون عم نحد من تكاثر البكتيريا بصير في كروس كونتامينيشن. بالضبط. يعني بعتقد المعلومات كثير مهمه لانه اوقات عندنا اشياء مش بنعملها غلط. صح صح. طيب مارك، إعادة الاستخدام، التقليل وإعادة التدوير كلها مرتبطة بهرم إدارة النفايات. شو صعبين هالكلمات؟ لا مش صعبين. هلا فيك تقول ريوز ريديوس اند ريسايكل. في هلا بنشوف كمان بعد شوي الهرم هيك. هي الفكره انه هلا في يكون عم بيقولوا عالم انه نحن بالنا هلا بالريسايكلينج وهيك ونحن بحرب وهالاشياء. اذا بتفهموا كيف الموضوع معمول، هو هلا الاكثر لازم يكون بالنا، لانه خاصه هذا الشيء بلبنان. يعني اذا رح نحط الهرم نشوفه كلنا لكم عنه يلي هو اسمه بنسميها الويست هيراركي، او كيف نحن لازم نتعامل مع هذا هرم النفايات. فهلا عاده في قرارات كثير كبيره اذا نحن لازم بلبنان نعمل مطمر او نعمل محرقه او نعمل كل هالاشياء. هول نحن انا وياكم هلا قاعدين على الطاوله ما قلنا ساي فيهم، يعني هول اشياء الدوله لازم تعملهم. بس نحن عندنا مشكل كثير كبير كلنا. اذا بتشوفوا كيف الهرم فوق على العالم مكتوب الاشياء المهمه اللي هن ريسينك، ريديزاين، تحتهم ريوز، ريبير، وتحت لتحت بيروحوا القرارات اللي عاده الدوله هي فيها تعملهم هيك. هلا نحن هون نحن وقاعدين شغلتنا الاساسيه نفهم انه في بلبنان انا وياكم عم نحكي اكثر من 1000 مطرح ما بنكب نفاياتنا عشوائيا كيف ما كان. يعني بلبنان ما عندنا مطامر صحيه مثل ما لازم، يعني ما عندنا محارق، فنحن شو بنعمل بنفاياتنا؟ بيبعتوهم وبكبوهم، بنسميهم مكب عشوائي، ما اسمه مطمر صحي. هول المكبات العشوائيه نحن عم نمليهم، يعني ما حدا عم بيبعت نفاياته غير نحن. فنحن كمواطنين اذا بدنا ما ينتلوا كيف ما كان وبعدين نصرخ انه المي ملوثه وبعدين مثلا نقول انه لنقول عم تكتر الامراض وهالاشياء كلها وهيك، لازم نعمل سمول جاست نحن فينا نعملهم، يعني كل واحد منا. وهيدا الشيء اسمه الويست ايراركي. يعني اول شغله فينا نعملها اللي كان عم بقولها قبل بالاول هي التخفيف، يلي هي الاساس. يعني وبهول الاشياء ما ضروري هلا انا كل شيء اقوله كلنا نطبقهم، بس فينا كل واحد يقرر يغير شغله لبعدين. يعني مثلا لما نقول تخفيف، اذا انت رحت على الفرماشيه تشتري، نعمل دعايه هلا مثلا بانادول، هو بيحط لك اياها بكيس، انت فيك تقول له ما بدي الكيس، هيدا تخفيف. هالقد هين الخبريه كيف بدكم. فينا لما ننزل على الميني ماركت يحط لنا كذا غرض بكيس، فينا نحن في ناس بتعملها، انا ما عم خبركم اشياء ما بتنعمل، بكون جايب الكيس معه، بكون جايبين كرتونه معهم، لانه بالاخر نحن بنعرف كيف بينتهوا الكيس. والمشكل هو انه الناس بتضلها ريسايكلينج. انا لإلي ريسايكلينج از نوت امبورتنت، خاصه بلبنان، لانه في كثير من الاشياء انتم بتفكروا انه اذا ضبيناهم وبعتناهم بينعمل لهم ريسايكلينج، نحن ما عندنا القدره نعملهم. يعني اعطيكم اكزامبل، بال 2006 ما بخبر عن هيدي الحرب، باخر نهار من الحرب اسرائيل دمرت قصد المعمل الوحيد بلبنان اللي بينعمل فيه ريسايكلينج ازاز. نحن وات ايفر انتم بتضبوا ازاز على جنب ما فيكم تعملوا ريسايكلينج بلبنان. وعندنا كثير اشياء كمان الدوله بتشتغلها بطريقه غلط، مثلا البلاستيك، بتعرفوا انه الانانه وهيك كلهم نحن فينا نضبهم ونبعتهم، سعر البلاستيك بيطلع وبينزل، ببطل اوقات الناس بتقدر بلبنان ترجع تعطيهم اذا بدكم فكره. اعطيكم بعد اكزامبل تشوفوا قدامهم.
كيس النايلون اذا هلا انتم بتروحوا بتشتروا طن كيس نايلون، بلبنان فيكم تشتروا طن كيس نايلون تقريبا $20 $30. اذا انتم بتجيبوا طن كيس نايلون بتقولوا لحدا يعمل لكم ريسايكلينج بكلف $1000. سو ما حدا بحياته رح يعمل ريسايكلينج هالاشياء، فنحن مضطرين نخففها. طب شو الحل اليوم بحياتنا اليوميه اذا بدنا نطبق هيدا الهرم لاداره النفايات؟ كيف في بديتيلز صغار انا بنهاري اقدر ساعد انه اكون عم طبقه؟ عندك اشياء اذا بدك تعمليهم كثير سمبل، مثل ما قلت لك ما تاخذي كيس نايلون، هيدا اكزامبل. فيك تنزلي على محل السمانه اللي تحتك، هيدي كثير بيعملوها العالم، مع تبر انت جايبتيها تتعبي مثلا لنقول سكر، تعبي ملح، هيدا كمان بتنعمل دائما، هيدا شغله مهمه. وين يو كاربول، يعني اذا انت بتجي على الشغل، كاربولينج از كمان تخفيف، لما انت ما بتجي لوحدك على الشغل كمان هيدا طريقه. ومثل هول في قد ما بدك تبس زغتورين، فينا نرجع لعادات عنا اياهم تيتا وجده ونحن بالبيوت، يعني مثلا نشرب ديسبنسر نعبيه بالبريق، البريق اذا بنرجع له هو شغله كثير مهمه، نرجع نشرب البريق بتخفف بلاوي، لانه ما عم تجيب كل مره انانه وهالاشياء كلها. بتعرفوا كلنا بالبيوت عندنا هيدا كمان بنعمل دعايات كثير اليوم، هيدا التنكه الدانش ايسبرغ يلي كل العالم بتحولها تيتا تبع ما بعرف الخياطه وهالاشياء. This is small tips for recycling. ترجع او هلا برجع بقول شو reducing كمان او reusing. طيب رح ناخذ بريك، موضوع كثير مهم، كلنا هيك قاعدين وعم نسمع نتالي وعم نسمع معك، رح نكفي نسمعكم بعد الهيدلاينز. تابعين حلقتنا وعم نحكي مع ناتاليا ياغي عن سلامة الغذاء، حكينا عن أهمية الفصل بالبراد مش هيك، وحكينا عن بعض الخضروات اللي لازم نغسلها قبل ما ناكلها تا ما يصير في تكاثر للبكتيريا، وحكينا عن اشياء ما لازم نغسلها مثل البيض مثل الدجاج. شو بعد فيه؟ بيض، الدجاج، وكل انواع اللحوم والاسماك. مهم كثير انه نحن هول الانواع من المأكولات ما نغسلها، لانه بالنهايه نحن وقت اللي عم نغسلها عم نعمل ديسبرسيون للبكتيريا بالمجلى وعلى المشك، وعم نخلي هالبكتيريا تكون متواجده بمحلات ما لازم تكون موجوده. وبالنهايه نحن وقت اللي عم نطبخ الدجاج، وقت اللي عم نطبخ اللحمه، وقت اللي عم نطبخ السمك نشويه، عم نقتل هالبكتيريا. مش بحاجه ولا نحط حامض ولا خل شيء. انا كنت عم بسالك انا بحفهم بالحامض وبالملح، قلت لي ولا شيء. ما في لزوم، ما انت عم بترجعي تعملي تعملي بركي للطعمه. هلا هيدا غير موضوع، بس الطعمه فيك تحسني الطعمه بعدين من خلال الطبخ. صح. وشغله كمان هلا بخصوص البيض عاده بيحتوي كمان على غشاء، نحن نقرف من البيض لانه بنعرف انه ممكن يكون هو سبب للسالمونيلا للسالمونيلوز. اول شيء بنعمله بنغسله وبنحطه بالبراد. البيض عنده بالبروسيسنج تبعه بينحط له مثل فيلم تا ما يخلي البكتيريا اللي موجوده برات البيض تفوت من خلال البورز على قلب البيض. نحن وقت اللي نغسل البيض نحن عم نخلي مجال لا اذا بقي كم بكتيريا يرجعوا يفوتوا على قلب البيض. البيض ما لازم يتغسل، لازم ينحط بوعاء مسكر مزبوط بالبراد، بأبرد محل بالبراد مش بالباب، ونغسله دغري اذا بدنا قبل ما ناكله ونطبخه منيح. هو هيدا اساس كل شيء، ينطبخ البيض بطريقه منيحه. ما بعرف اذا رح تحضري حلقه مشوار الولاد السبت. اكيد رح تجني علينا. شو عم تاكلوا بيض طازه من الدجاجه؟ من الدجاجه نيه هيك. من سريع من تحت الدجاجه اخذناها عليها كل شيء. يعني؟ ما لو لا فينا نقول زمطته. هن هو بيتفرج. والخضره كمان نفس الشيء، نحن بنفكر انه اف اتس اورجانيك يعني خلص ما فيها شيء. حتى الخضره العضويه يعني بالنهايه ممكن هي تكون يعني تمرق بكتيريا وتكون هي سبب لهالمشكله هي. هلا في طرق كمان للاشخاص اللي بيحبوا يمكن اكثر ينتبهوا على نظافه الخضره خاصه والفواكه، انه يغسلوا بالخل.
الخل اهم شيء ننتبه، الخل اللي بدنا نستعمله لازم يكون خل ابيض ويكون 5% اسيتيك اسيد، لانه في انواع خل بالسوق منا كافيه، يمكن ما فيها كونسنتراسيون كافيه لهالشيء هيدا. مهم اول شيء نستعمل هالانواع من الخل الابيض ونعرف نعمل له ديليوسيون، يعني لازم بالمعدل نص كبايه خل لكبايه مي وننقعهم بين 5 ل10 دقائق. هلا اكيد هذا ما بيعني انه نحن قتلنا كل البكتيريا، بضل في انواع من البكتيريا ريزيستنت لها حتى الخل. واكيد مثل ما كنا يمكن عم نحكي قبل، كنا عم نحكي لانه جربت انا انه مره واحده جربت انه غسل بالخل، حسيت بضل في هيك طعمه ثقيله بالاكل اللي عم نغسله، بضل. وفي انواع من الخضره ما بتتحمل الخل، يعني ممكن انه هيك تصير تدبل على الخل، بس بالنهايه هذا تشويس بدنا نعمله. خل ومي، خل ومي بديليوسيون معينه، مثل ما قلت نص كبايه لكبايه، يعني بدنا كثير خل. لو في ناس بيقولوا لا خل بس بلا مي، هو افضل لانه كل ما عليت الكونسنتراسيون كل ما كانت اكيد يعني في شانس اكثر انه تقتل هالانواع من البكتيريا، بس ستيل في بعض انواع من البكتيريا حتى بخل ما بتروح. اوكي ممتاز. مارك رح نرجع لعندك، بعرف قد ايه بتعمل حملات توعيه انت والشباب والصبايا بميد باي نيتشر كرمال هالموضوع بالتحديد يلي له علاقه باداره نفايات. اذا بدنا نحكي عن مفعول هالحملات، قد ايه الناس بتتجاوب، قد ايه بيصير في تغيير على الارض؟ هو كل ما نحن بنهينها كل ما الناس بتتجاوب، لانه اوقات العالم بتخلي الناس يفكروا انه ريسايكلينج او ريوزنج شيء كثير صعب وما بيمشي الحال، وكلنا دائما كل ما كنا بنعطي هون محاضرات ان كان مع اولاد او مع الكبار بيقولوا لك ما نحن بنعمل كل شيء، بس بترجع الدوله بتخلطهم، بنرجع بنشوف مثلا اللي بيجي تبع النفايات بيخلطهم كلهم سوا وهيك. مشان هيك نحن عمليا اذا بدك نوعي هالموضوع ونعمل استراتيجيه بدنا نجرب نعملها من دون ما نكون متكلين حاليا انه في خطه كامله للدوله وهيك، كل واحد يعمل البار تبعه من دون ما يكون باله بشو عم بيعملوا بعدين. ففي كثير تجاوب خاصه اذا يو سمبليفايت. يعني نحن مثلا بالايف عملنا كذا سنه حملات وكنا نربح العالم، يعني مثلا على نوال كنا نقول للعالم انه اللي مثلا بحول حيلا شيء كان رايح على النفايات او على الزباله وانتم بتحولوها لشيء حلو نعلقها على السابان، هذا شيء كان اسمه ريوزنج واب سايكلينج، كنا نربحهم يعني اذا بدك كمان كادويات. فدائما لما بتعمل ريسايكلينج او حيلا شيء من عم نحكيهم مع انسنتيف كمان بيساعد. كثير اوقات الانسنتيف هو ما بيكون موجود وهذا المشكل، يعني العالم اذا بتترك هذا الشيء اولا ما فهموا او ما عرفوا شو عم بيصير بالبرودكتس. ونحن بنجرب بالاولاد بالمدارس فرجيهم شو بيصير. اعطيكم اكزامبل، كل مره بيكون عندنا قنينه مثلا هون قنينه الميه اللي معنا وبنقرا شو البلاستيك تبعها، الوحيده اللي فيك تعملها دعايه، في اعملها دعايه. طب فرجينا اياها. اوكي يعني كيف بتشوف البلاستيك تبعها شو، بس هيدا القنينه مثلا اذا نحن كانت بي اي تي مثلا هيدا جريت، سو هيدا بتتحول لهول ذكرن فايبر يلي جوات هيدا القنينه الناس بيشتروها بحولوها لإلها. فمثلا بتفرجيهم هذا الشيء، مثلا الاتش دي بي اي البلاستيك القصه وهيك بيتحول بلبنان في اكثر من 60 معمل بيعملوهم مثلا تويو للسقايه او بيعملوهم بويات للزراعه. فالاولاد كثير لهم امبورتنت يفهموا اذا انا عملت سورتنج بالبيت وفرز من المصدر شو بيصير بعدين. فطالما فسرنا لهم هذه الشغله كثير بتكون مهمه اكيد دائما. مارك بتعرف انه من نحن وصغار بالمدارس كانوا يعلمونا انه هيدا البوبال للبلاستيك، هيدا البوبال للحديد وات ايفر الحديد، هيدا للبيبر، هيدا لما بعرف شو، يعني كل الدشة بيسكلي. بس نحن وصغار كنا نعملها بالبيت وكنا نعملها بالمدرسه، وكبرنا وما بقى طبقناهم لهول لانه هن يعني جنرال بالحياه ما عم نقدر نطبقهم. الشيء اللي بيزعل انه برا بس نسافر بدنا نروح على السوبر ماركت وناخذ شاريو معنا من البيت يلي هو دائما بنستعمله، وغير هيك انه مثلا القنانه البلاستيك يعني بس نشتري قنينه بيرجعوا بيعطونا لايك انه رامبورس، صح هذا انسنتيف على قد 100%. هلا بلبنان نحن عندنا شغله انه يلي بعرفه انا انه بالمعمل عندنا بنعمل ريسيكلاج لقنان البلاستيك، بس انه هول عالم بيكونوا مجمعينهم، مش نحن كمواطن مثلا عم بجمع مثلا ياخذ مصاري عليهم او وات ايفر ويعمل لهم ريسيكلاج. وهذا الشيء بيزعل كمان لانه كل ما مثلا انه حدا انه يجرب يعمل فكره كرمال الريسيكلاج ما بيعملوا له الكريدت يلي المفروض يعملها وهيك. صح، هو لانه الموضوع كثير شائك وبيقولوا انه بلبنان عندنا مافيا
بدها ما تخلي هذا الشيء يزبط اذا بدك. فنحن عم نجرب نعمله انه هن موجودين، نحن شو نلاقي طرق لنظبط هذا الوضع. هلا لازم تعرفي انه في بعض النفايات، حتى انا رحت على اليابان في ضيعه بتعمل فرز 47 different kind of waste، هالقد في ناس اخذينها على الاخر يعني. وهيك نحن بلبنان في كثير ناس بدها يسمبليفايت. مثلا زياد ابي شاكر كنا عم نحكي قبل عمل طريقه كثير هينه اللي هي ازرق اسود، وبعدين في ناس ترجع بتشتغلها. فنحن كثير بدنا نتكل بلبنان على المبادرات الفرديه يلي هي ما بتحل المشكله. ازرق اسود؟ يعني اذا بدك كل الاكياس يلي انت بكون عندك بالبيت كيسان، كيس اسود بتحط فيه كل شيء اسمه نفايات عضويه واكل وهيك وكل شيء وسخ. عندك كيس ثاني بتحط فيه كل شيء معقول ينعمل له ريسايكل، اوكي بيكون نضاف. هيك انت بتكون عم بتهين لناس يلي بيجوا بياخذوا هالكيس انه هالازرق ياخذوه هن يعملوا اعاده فرز ويبيعوا كل وحده لوحدها. هلا قبل كمان كان في مبادرات مثلا البوشون من فوق كنا نعطيه لاركونسيال، هلا كثير منهم بتوقف لانه قيمه هيدا الشيء ببطل عنده قيمه. فهلا اكثر شيء عنده قيمه حاليا هلا اليوم انا وياكم عم نحكي هو الالومنيوم. الطن الالومنيوم لما نجمعه بس بلبنان ما عندنا معمل بيتصدر بينباع ب $2500، هالقد سعر غالي. والكرتون لانه بلبنان في معامل كثير بهمها نبعث لها الكرتون. بس نحن لانه كمان سالتينا كلارا قبل شو فينا نعمل ببيوتنا، نص النفايات بالبيت هي عاده اكل. يعني دائما انا بعمل هذا الشيء، الاكزامبل امي بتزعل من لما بعت الاكزامبل، هو انه لما بنكون عم نعمل نحن طبخه امي بتعمل اكل للجيش الصيني ونحن بنكون ثلاثه، وبعدين بتكب ثلاث ارباع الاشياء قبل ما نعملهم. لازم نكمل الموضوع، خبركم عن الكومبوست. يعني هلا مش غريب امك انه تعطيني كل الكومبليمونات اللي بعد ما حكيت عليها هيك على التلفزيون. على نهار الاحد بمشوار الوالد كل شيء رح تحكي عن النبات وعن هيك، تقول انه انا قلت الي علمني بدي برافو شو شاطر الي. طيب بدنا نقول نهار الاحد الساعه 10:03 بيرجع مشوار الوالد بالموسم الخامس. سريعا خبرنا عن الحلقه. يا ويلي، اول حلقه بدنا نبلشها من نهر الكلب، وبعدين رح نروح على يسوع الملك، ورح نرجع نطلع على جعيتا. عم نعمل هالمره لاول مره رود تريب، يعني انا والي وانطوني قعدنا 4 ايام عملنا بخبر كلهم على السريع. يعني بعد هون رحنا على بكفيه، رحنا على علاي عين تريز، بس نقول انه قطعنا بالثلج بترشيش وخلفنا واخذنا اذن نشكر الدفاع. والي ما كان خايف تتعرفوا، عن جد ما كان خايف. واخذنا ريسك، بس كان معنا الدفاع المدني وهيك، وعملنا خبريه مع الجيش اللبناني كمان سهلنا الطريق 100%. ورجعنا رحنا صوب الشوف، معاصر الشوف، عملنا كثير اشياء حلوه بالمحميه كمان. عملنا هورس باك رايدنج، ورجعنا كملنا صوب بكاسين جزين وننهيها بالصيدا. سو هيدا الرود تريب رح تكون تقريبا بشي 7 حلقات كل احد على 10:03، وفي حلقات سوبر قويه جايه من بعدهم، من دير الاحمر، من بشري، ومن كنيسه، من حصرون. 100%. كثير محمسين. شو حلو. بعتكم بموسم غير شكل من مشوار بالوادي، بيبدا هالاحد الساعه 10:03. ماركو ناتالي شكرا كثير لكم. بنشوفكم اي نهار. انا بكره. انا السبت. ماركو السبت. اوكي بريك وراجعين.